ليفور اللي عملته لاجونس بالطبيعه بالتعاون en collaboration avec la fédération de football et avec la fédération des sports universitaires بالطبيعه هي افور كبيره. توب 1 تحط برشا حاجات على ذمه التورنوا هذا بالطبيعه لو ماتريال لي زانيماتور كاليفي بور اورغانيزي تو سا والكولابوراسيون اورغانيزي افيك لي دو فيدراسيون هي تكون سبب في نجاح التورنوا هذا. كذلك بالطبيعه الراعي للدوره السبونسور اوفيسيال اللي هو صاحب العلامه دانون نيشنز كاب هو اللي يساهم بالطبيعه باعتبار انه يحط كل الامكانيات باش تكون تنظيم الدوره هذه تنظيم ناجح. وانت هاك شفت لا بريزونس نتاع لي ميديا الكل بالطبيعه بريسك لي ميديا الكل. معناها النجاح الدوره هذه ما يقفش على لاجونس توب 1 فقط، ينجح بالطبيعه مع لي بارتنير معنا الكل، مع دانون، مع لي جورناليست، مع لي ميديا الكل، مع لي ديليغي، مع لي فيدراسيون، مع الجهات، مع البلديات هذه الكل بالطبيعه. 14 سنه نتاع دانون كانت بالطبيعه 14 سنه ناجحين بالطبيعه بالكولابوراسيون افيك لي بارتنير الكل، افيك لي انترفونون الكل، وافيك لي بتي اللي يجيو فرحانين باش يلعبوا الدوره هذه. هو البريزونس السنه باش يكون كل عام يكون باهي، كل عام قاعدين نحسنوا بالطبيعه وكل عام نقدموا باش تكون الدوره ديما كل عام تمشي الولايات تجيب حاجه جديده. السنه باش نمشيو اكثر بالطبيعه نكرسوا نتاع لا كارافان دو سونتي باش نحاولوا نزيدوا فيها دي زيليمون، باش نوزعوا استمارات دي فورمولير باش نعرفوا التغذيه نتاع الصغيرات شنو ناقصه واش ناقصه، باش نسالوا برشا الصغار، باش نحاولوا نقربوا اكثر، باش نكثروا في لي زانيماتور لي زانيماتريس بور اتر تري بروش دي زانفون. حطينا لهم ان بتي بارك باش نلعبوهم يجيوش يلعبوا الكره هكا هوا. السنه زاد نحاولوا نقربوا اكثر في اختيار لي تيران لي ستاد، خاطر غالبا بالطبيعه قاعده تتحسن الانفراستركتور نتاع الرياضه. بوتيتر السنه باش نمشيو نختاروا دي تيران ديجا حاضرين شويه خير، ماك تعرف صغير كي يلعب على غازون مش كما يلعب على ارضيه خايبه شويه. باش نحاولوا نقربوا اكثر من الصغار، نحاولوا بوتيتر نمشيو لهم قبل نلعبوا التورنوا بدو لانيماسيون باش نوقفوا قدام لي زيكول، اون فا انيمي، اون فا ديستريبيو دي فلايروز بور انفيتي لي زونفون. السنه نحبوا نقربوا اكثر للصغيرات، نمشيو لهم حتى لي زيكول بريمير بين بيتيت سمارت avec une sono animée, peut-être poser des questions et donner des gadgets, des cadeaux pour tout le monde inchallah. كي نرجعوا نقولوا 14 سنه معناها اون 2000 بريسك بديناها الدوره هذه، والدوره هذه بديناها بدي تورنوا مع دي زيكيب سيفيل هكا نعملوا 6 دورات مع الفيدراسيون دي سبور سكولير يونيفرسيتير. عملنا حاجه اسمها سبور سكولير في تونس، وتوا لي سبونسور اذا كانت تشوف لي سبونسور قداش يحبوا يعملوا دورات هكا، تاكد اللي انه لو سبور سكولير ان سيبور دو كوم ان سيبور دو بوب كبير برشا. مازالوا بالطبيعه مازال البروبليم نتاع لي مونطون اللي الوي سو تيب ديفينمون. مي الناس لي سوسيتي اللي عندهم دي مارك يحبوا باعتبار انه كي يمشي لي زيكول بريمير يلقى لا سيبل نتاعو يلقاه ديجا بريزونت في لي زيكول بريمير وبالعدد اللي يحب عليه. انت اذا كان نشوف نقول لك دانون تمس حوالي 8000 élèves مي سي انورم سي دي كونتاكت ديريكت، ما عملتلوش ان سبوت ينجم يتفرج فيه ما يتفرجش فيه. سو تيب دوبيراسيون انا متفائل برشا. العوده والامبيونس اللي توا في البلاد افيك هكا تحس انه البلاد بدات تنفس شويه، تحس لي زوبيراسيون دو ستريت ماركتينغ بدات قاعده ترجع. انا جون سو سور كو من هنا العام الجاي يوغا بوكو دو سوسيتي معناها كي فون انفستير في سو تيب دو بروجي بويسكو يشافوا البلاد قاعده تهدى شويه. لي ميديا كثروا برشا donc il faut aller vers les enfants, il faut aller vers les familles, il faut aller toucher الناس في les places publiques, il faut aller les gens تمسهم على البحر, il faut aller directement. هذه قناعتي انا نمل بها برشا.